اهو الاوتيل اللي احنا نقعد فيه. معاملة السجنة دي، نحط لهم الحاجات على الكراسي دي. حطيه اول ما ينور. اهلا وسهلا. ماشي. اوه، احطي بقى الكارد في البتاع. بص الأوضة. بغض النظر عن شكلي، ده شكلي اللي بقاله مليون سنة، ما انا مش بجد وهدانة مش طبيعية. الشاور شكله جامد قوي. فكرت ادخل استحمى. السرير ده مغريني بطريقة مش طبيعية. تلفزيون. هو مفيش فيو بس في شباك يعني اتليست. هما مدينا الحاجات دي، مش عارفة ايه هي بس غالبا مية ومعجون سنان وشاي. كيوت اوي. صباح الخير يا جماعة. يا جماعة معلش، لازم يعني ايه تتغاضوا عن شكلي عشان أنا مش نايمة بقالي كتير قوي. كنت قاعدة عادي جدا وصحوني علشان المفروض نعمل PCR. بس خليني بقى اشرح لكم ايه اللي حصل من امبارح. احنا المفروض كنا هنروح نكمل على المكان اللي احنا نقعد فيه اصلا. انا ما كنتش هقعد في العاصمة بتاعت كوريا، كنت هقعد في مكان تاني. اللي حصل ان هم وقفونا في العاصمة بتاعت كوريا وقالوا لنا ان احنا لازم هنقضي يوم في الأوضة اللي انا قاعدة فيها دي دلوقتي لحد ما يتأكدوا من نتيجة PCR بتاعتنا، وبعد كده هيخلونا بقى نكمل اي يكون اللي احنا هنعمله. فالطيارة اللي كانت ناقصة انا دي لسه ما عملتهاش، يعني لسه مركبتش فيها obviously. والمفروض ان احنا باذن الله هنتحرك النهارده على الساعه 6 المغرب كده، واحنا الطياره بتاعتنا على الساعه 9 ان شاء الله. بس عملوا تعديل يعني بسبب الPCR والكلام ده عشان احنا from Africa. فلازم يتاكدوا ان نتيجه الPCR اللي احنا جايبينها ديت صح. فكل اللي من افريكا ومن بلاد تانية برضو، يعني في بلاد معينه بيخلوهم يقعدوا اليوم الزياده دوت. بس انا مش متضايقه عامه، يعني انا مبسوطه جدا ان انا من افريكا علشان قعدوني في فندق. فانا تمام مبسوطه يعني. ده الفيو بره، في حته ميه وجبل. ويعني مراكب، معرفش المراكب كلها راكنه هنا. وفي هنا اسمه ايه، كوبري، بس مش عارفه ده كوبري ايه بصراحه. ده الفطار. مش عارفه هعرف اكل ايه فيه وايه لا. نعم. اديني عصير، زبادي، انا مش عارفه ده ايه، غالبا شوربه او حاجه. بيض، رز. الحمد لله لحد دلوقتي حاجات شايفاها باكلها عادي. اهو الفطار، بس هما هنا حاطين سجق، حاطين هام غالبا، فدول انا مش هاكلهم. هاكل بقى بيض وعيش ورز وبطاطس وكده، في حته بطيخه. كل اللي فات ده مش مهم، وده اهم اختراع في الكون بجد. بصوا يا جماعه، بصوا بجد. انا كنت سعيده جدا بالموضوع ده. عندهم هنا يعني مش بيبقى شطاف عادي، لا بيبقى بقى رتم المية بيتغير، وبجد الموضوع متطور بطريقة مش طبيعية. أنا مبسوطة جدا بالاختراع ده، بس ده طبعا عشان فندق يعني هما مش عندهم كله كده، فأنا بحبك جدا. انا كانت نيتي والله ان انا اشرح لكم كل حاجه امبارح، بس انا بجد بجد كنت تعبانه جدا. واصلا حتى لحد دلوقتي انا تعبانه جدا برضو، لان انا ما نمتش كويس. انا نايمه الساعه 2 وهم عملوا announcement، يعني صوت كده زي اعلان كده، حاجه بتخرفش، وبعد كده تصحوا بقى من النوم يقولوا لكم ان هم هيجوا يتستوا من الساعه 8 للساعه 10. والساعه دلوقتي 9:30 غالبا، لا 10 الا ربع كمان، مفيش اي حد جه وهم صاحيين من الساعه 8. الغدا جه وهم هنا كاتبين كل حاجه ايه هي، بس بالكوري طبعا. اللي انا متاكده اول واحده منها ان هي سالد، ده اللي هو الرز. بعد كده بقيه الحاجات بقى انا اصلا مش متاكده دي ايه. هو اكشلي شكله حلو قوي. هو اهو ده رز ودي شوربه، انا معرفش طبعا دي شوربه ايه ولا اي حاجه خالص. دي السايد ديشز بتاعتهم، ده كيمتشي ومخلل خيار، وده اي جس فجل، مش متاكده بصراحه. ودي بقى مش عارفه، دي لحمه انا متاكده، بس دي انا مش عارفه ايه، مش عارفه سمك ولا لحمه ولا فراخ ولا ايه، بس يعني هشوف.
الساعة 6:15 وهما بعتوا لنا العشاء، فانا هخرج معاكم نجيبه. وزي ما انتوا شايفين الساعة عدت 6 المغرب واحنا متحركناش من الأوض علشان هما نسيوا ياخدوا الPCR بتاعي انا والبنوتة المصرية التانية اللي معايا، نسيونا، فهنقعد كمان ليلة. انا كنت قاعدة مستنياه والله، بس بعد كده جوعت وقررت ان انا اكل من ده، بس I guess انا ممكن اقفل ده واكل التاني على اساس ان التاني سخن مثلا. انا كنت ابتديت اشبع اصلا في العادي. يعني في الاوقات اللي ما بيبقاش بيدونا اكل فيها، لو فتحت الباب بيعمل لي بيعمل لي مصيبه، بيعمل انذار ان في حد فتح الباب وحد بيحاول يهرب او حد بيعمل حاجه، مع انهم اصلا منزلين ابلكيشن عشان يتاكدوا من مكاننا على طول. بيقفلوا بس الالارم دوت ساعه ما بنكون طالعين ناخد الاكل. بصوا بجد التفاصيل شكلها حلو قوي. بصوا حته فاكهه قد ايه، يعني انا مش فاهماهم بصراحه. ده غالبا مشروم، ودي غالبا لحمه، كيمتشي بيضه، ودي سلطة كرومب وكده، ولا مش عارفة ده ايه بصراحة، بس هفتحه دلوقتي. ودي غالبا راميان نودلز، بس انا مش عارفة دي بطعم ايه ولا معمولة بايه اصلا، هشوف برضو المكونات بتاعتها. وعصير عنب طلع رز عادي مش حاجة سبيشال هي دي شكلها اجمل، بس انا حاسة ان التانية كانت مكوناتها احلى. ودي بقى نودلز، المفروض ان انا اسخن ميه واعملها، بس انا هشوف هي معموله من ايه. انا عايزه اقول لكم ان انا لسه للحظه دي مش مستوعبه ان انا في كوريا. انا بس حاسه ان انا يعني مسافره كده كام يوم وراجعه البيت تاني بجد شعور غريب جدا. واول حاجه لاحظتها اول ما جيت كوريا ان هي ريحه الهواء بتاعها مختلف جدا، ريحته عامله زي الورق الاسود اللي بتلف بيه السوشي، لو انتوا عارفينه، اللي هو الكيم، اللي هي الاعشاب البحريه. مش عارفه ده بسبب ان انا قريبه من البحر ولا هما الجو بتاعهم ريحته عامله كده. فطول ما انا كنت قاعده ما كنتش بفتح الشباك علشان بجد الريحه كانت غريبه جدا ومع نهايه اليوم انا كنت حاسه ان انا بجد محبوسه عشان الأوضة صغيرة جدا، بالرغم ان الأوضة حلوة قوي والفيو حلو قوي، بس برضو كنت حاسة ان انا محبوسة. مكنتش عارفة انا ازاي هقدر اقعد 14 يوم تانيين في أوضة انا برضو معرفش هي شكلها عامل ازاي ولا اي حاجة. انا عملت راميان هاكله، وانا مش قادرة اصلا اخلص الاكل ده، وده غالبا ده بورك فمش هاكله. وهاكل ده كيمتشي هاكله مع الراميان اللي انا لسه عاملاها دي، وهتفرج على اي حاجه بقى عشان بتاع ده انا مش فاهمه منه اي حاجه خالص، كله حاجات مش مفهومه كله كوري. الزراير عندهم بتفتح بكليك كده، بصوا الزرار اصلا بجد صباح الخير الساعة دلوقتي 4:30 الفجر، واحنا المفروض هننزل، يعني المفروض نبقى 5 تحت في اللوبي، فانا جهزت كل حاجة خلاص وهنزل بقى وودع الأوضة الحلوة دي. باي باي هاخد معايا العصير ده اشربه علشان يديني شوية طاقة. اهو التاكسي جاي عشان ناخد الحاجات دي كلها اهي دي الفلايت بتاعتنا اللي هي 6:10. يلا بينا، احنا خلاص هنعمل بوردينج. لما عرفت ان الطيارة اللي فاتت بتاعتنا كانت هتبقى الساعة 6 المغرب كنت زعلانة جدا علشان هتبقى الشمس ساعتها مش قوية وهتكون نزلت، فميعاد الطيارة بتاعتنا اتغير وبقى الساعة 6 الصبح بدل الساعة 6 بالليل. وانا مبسوطة جدا ان انا عرفت اشوف الفيو بجد من فوق عشان كان بجد تحفة بجد بجد. يعني انا كنت زعلانة جدا ان انا ما قدرتش اشوف مصر من فوق علشان كنا طالعين بالليل، وانا سعيدة جدا ان انا شايفة المكان اللي انا هقعد فيه من فوق شكله عامل ازاي.
احنا دلوقتي راكبين الباص اللي هيودينا الفندق اللي احنا هنقضي فيه الكورنتين. الفندق التاني ده تبع الجامعة، يعني الجامعة هي اللي حجزه لنا عشان نقعد 14 يوم لحد ما نقدر ان احنا نبتدي بقى الدراسة طبيعي، عشان انا كمان هقعد في الدورمز بتاعت الجامعة اللي هو سكن الطلبة، فالموضوع ممكن ينتشر بسرعة جدا لو انا عندي كورونا. انا بجد مش عارفة ايه اللي مستنيني هناك، بس انا دلوقتي مبهورة بشكل الشوارع وبشكل الزرع اللي حواليا وشكل كل حاجة. بجد الشوارع هنا شكلها مختلف تماما، قصدي في الجزيرة ديت شكلها مختلف تماما عن الحتة اللي احنا نزلنا فيها الأول اللي هي كانت قريبة جدا من العاصمة أو في العاصمة. أنا متشوقة جدا للفترة اللي أنا هخرج من الحجر فيها، بس مش عارفة أتوقع إيه، بس يعني ربنا يستر. ده المكان اللي احنا نزلنا فيه يا جماعة، بصوا المكان. المفروض بقى ان اوضنا هنا، فاحنا هنطلع ندور عليها. بصوا الفراشة. هاي. خلونا نطلع بالسلالم، على سلالم 3 ادوار بالشنط، مفيش اسانسير عشان ما نلتحمش مع اي حد. بجد موضوع رهيب. انا معايا شنط توزن حوالي 50 كيلو. بجد مش ممكن. جينا من هنا، ده الكوريدور ودي الأوضة. هي الأوضة. أنا مش مصدقة إن أنا وصلت الحمد لله. ايه ده؟ البحر باين. أنا دخلت الشنط خلاص كلها صينة، فمش هقعد بالحتة دي، يعني هسيبهم هنا عشان مش نضاف. ودي الأوضة اللي أنا هقعد فيها 14 يوم. أنا حزينة جدا، بس يعني 14 يوم هفضل قاعدة في الأوضة دي. اتليست في فيو، صح؟ هناك البحر اهو هناك.